الدراري. انت هو الدولار فاصلة 9. نشوفوا ال market cap، هيا تقريبا نقول 2 المليون. هادشي live، هادشي في الفيديو، ما كاين لا مونتاج لا والو، كنتي كتعيشوا انت دابا عشتي معايا. واش الخوت، ça va عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ عندي لكم فيروس من جديد وبالجديد. المهم الدراري، سمحوا لي بزاف التعطيل اللي تعطلنا عليكم، وان شاء الله دابا غنرجعوا للبلباله كيف العاده، كل نهار فيديو، كل نهار شي لعيبة محتكره، شي لعيبة مبلبله غتبارطاجا. المهم الدراري، في هذا الفيديو هذا انا ما عرفتش هذا الفيديو واش نقدر نقسمو ولا نحطو بحال هكا طويل. ما عرفتش انا هذا الفيديو كي غيكون، واش يجي طويل ولا قصير ولا. المهم انا غنبارطاجي لك من A to Z كيفاش انا كندخل على العملات، كيفاش انا كندخل على اي shitcoin كتبان ليا، فهمتيني؟ انا كاع دوك les étapes اللي كندير انا غنديرهم في هذا الفيديو هذا، بدون لغة خشب، بدون كذا، بدون كذا. ما نقول لك دير لا like لا subscribe لا حتى شي لعبه. هذا فيديو تفرج فيه، استافد. تحياتي. اول حاجة الدراري اللي غنحتاجو DEXTools. DEXTools انا نخدم غير بهاد جوج سيتات هادو، عندك DEXTools وعندك Bird AI. هاد السيتات هادو الدراري، هنايا غادي نعولوا على العملات اللي كاينين في ال BN، يعني اللي تابعين ال BNB او اللي تابعين smart chain. هو هنا في DEXTools كتدخل غير هنايا، كتجينا شو شحال من chain كاين، يعني تقدر اي عمله، اي عمله على اي network كتلقاها هنا في DEXTools، حتى على سولانا. غا هو حنايا بغينا تقريبا نخصو DEXTools غير بالعملات ديال ال BNB، و Bird AI غنخلوه مخصص العملات ديال سولانا. هنا غنحتاجو BscScan اللي تابع ال smart chain، اللي هما العملات ديال BNB، و Solscan اللي تابع العملات ديال سولانا. انا غنقول لك علاش غنحتاجو هاد الجوج هادو. هاد الجوج هادو هما اللي كنمشيو حنا نشوفو ال back end ديال ديك العملة او ما وراء ديك العملة اللي غندخلو عليها حنا، فهمتيني؟ كنشوفوا les wallets اللي داخلين في ديك العمله، يعني ال holders، كنشوفوا بزاف ديال الحوايج، شنو كيطرا ورا ديك العمله، فهمتوني الدراري؟ زائد غنحتاجو تويتر الدراري. صافي، هادشي اللي غنحتاجو في هذا الفيديو. دابا اول حاجة كندير انا، اول حاجة كنصاوب جوج واليطات. كاينه واحد ال wallet كنحط فيها واحد 10% من ال capital ديالي. هذيك 10% انا مستعد نخسرها، مستعد انا تمشي ليا هانيه، بحال ندير بحال طاحت. شنو كندير؟ كنجي لل wallet كنحط فيها 10%، كنجي لهنايا live new price. هذه الاولى. انا دابا هذه ال plan الاول. علاش كاين ال plan الثاني اللي غنوريكم؟ ال plan الاول هنايا شنو كتشوف؟ كتشوف هنايا ها listed times، يعني الوقت ديال العملة امتى تحط. ها هي ديال الله بانت ب 8 ثواني، هادي ب 28 ثانيه، هادي ب 48 ثانيه، هادي دقيقه، فهمتيني؟ هنا كاينين عملات هما كاملين على ال BNB. علاش انا اختاريت هنا BNB chain؟ voilà، كمثال دابا غندخلوا على شي عمله هنايا، بحال كمثال نشوفوا هادي تحطات ب 17 دقيقة هاد العملة هادي. اول حاجة كنشوفوا في ال liquidity كاينه 608 K في ال liquidity، ها هي. ال market cap 1,340,000. هنا طالع لينا ال holder جوج. حنا ما كنعولوش على ال holders ديال DEXTools. حنا علاش كنعولو؟ كنجيو لهنايا، كتجي لهنايا كتكوبي، يا تكوبي هاد copy address وتجي ل BscScan، كتجي هنايا contrôle V، كتطلع لك ال token. ها هي العمله، هذه هي العمله. هنا غادا نشوفوا شحال من holders. هنا هي عطاتنا 32 holders. علاش؟ حيت هنا في DEXTools كيكون شوية ملاشي، فهمتيني؟ هو باقي غادي كيدخلوا. هنا ال plan ديال هاد العملة هادي كيفاش بلانا ما يلاه كتبان، واخا كاينه هاد l'audit هادي. هنايا كنشوف l'audit اللي كاينه هنا، honeypot non. زيد عاوتاني شنو كاين هنايا؟ شنو كاين؟ extra risk. voilà، دابا هاد العملة هادي ها يلاه بانت ب 17 دقيقه. هادو اللي كتشوفوا فيهم هنايا كيحطوا هاد الفلوس هادو، ها شو شحال، شو 11 K، 4 K، 6 K، 7 K، 5 K، 8 K. هادو موالين العمله، هادو موالين العملة هادي اللي كتشوفوا هنا. حنا شنو كنديرو؟ كنجيو كندخلو في القاع، كنجيو هنايا لتحت، كنحطو واحد 10 دولار ولا 5 دولار ك test. ك test كتحطها، يعني صافي حطها ونساها، فهمتيني؟ ماشي تحطها وتعول تولي مليونير ولا تعول. علاش؟ حيت ما تقدر تحطها مع غيبداو هما يطلعوا بحال هكا، كيدخل بنادم يقدروا صافي طلع scam العمله. حنا غادا نكونوا دخلنا في القاع ديال هاد العملة هادي قبل من يجي هاد ال team هذا كامل، هاد الناس هادو اللي كيحطوا الفلوس كامله، نكونوا حنا حطينا لتحت وهما يحطوا الفلوس كاملة ونخرجوا حنا في حالاتنا. ولكن قبل ما نخرجوا شنو خاص يدار؟ خاص اول حاجة تدخل بدولار على هاد العملة غا test. غتشري دولار من هاد العمله، هي غادا تجي لهنايا، غتجي DEX اي DEX T swap وتشري دولار هنايا، يعني BNB. غادا تجي بحال هكا تقريبا واحد 0.001. عرفت شحال غادي تكون؟ غتجي وقيلا هنا، المهم ما عرفتش. المهم تنحسبوها شحال غادا تجي، نحسبوها شحال غادا تجي. Voilà، غتشري كمثال 1 دولار ولا 2 دولار ولا حتى 5 دولار ك test، يعني غتشري وتبيع باش تعرف هاد العملة واش يمكن لك تبيعها من بعد ولا واش يمكن لك تشريها، فهمتيني؟ يعني ماشي انت غتشري وصافي وتسنى، وملي كمثال حطيتي 10 دولار، ديك ال 10 دولار ولات كمثال واحد 100 دولار، وملي تبغي تجي تبيع ما تبيعش، فهمتيني؟ غتصدق مخور. اللهم غتشري 5 دولار باش شاري باش غتبيع، الا تباعت لك اذا صافي، حط فيها واحد 10%، حط فيها 10 دولار، 20 دولار، 30 دولار، ما سوقيش انا، فهمتيني؟ انت وشغلك وانت وال capital ديالك وانت وراسك، فهمتيني؟ ملي كتدخل عليها هنا في القاع كيجيو ال team، ها هو ال team هنا كيحطوا الفلوس، ها هو حاط 11 K، 8 K، حاط 11 K عاوتاني، 4 K، 6 K، 7 K، 5 K، 8 K. شحال؟ شوف شحال، شوف شوف شوف. تخيل معايا حنا نكونوا حاطين 100 دولار انا لتحت، حنا الاولين مع تحطات العمله، مع حطينا 100 دولار ولا حطينا 50 دولار ولا حطينا 20 دولار، ويجيو هادو كاملين ويحطوا هاد الفلوس كامله، عرفتي شحال من X؟ شو شو هنا، شو الطلعة اللي دارت. شوف هنا ال market cap راه مليون و600، مليون و600 الف. ها قبيلة كانت 400 الف وقيله ولا ماشي. ها قبيله، فهمونا الدراري في شنو باغي نشرح لكم. ها يلا تزاد 12 K. هاد ال plan هذا الدراري فيه ال risque 90%، باش نكونوا فاهمين، فيه 90% ديال ال risque، باش نكونوا فاهمين الدراري. المهم هذا ال plan هانتوما فهمتوه. غتقول لي كيفاش نشري هاد العمله، كيفاش ندخل عليها؟ اول حاجة كاين ال plan الاول ديال DXT. ثالث هنايا غنديرو copy address، من هنا كتجي ال PancakeSwap، كتجي trade swap، كنجيو هنايا بلاصة كيك، كندير contrôle V، غطلع لي العملة هنا، ها هي، كنديرو لها import، understand، import. Voilà، هي غطلع لك العملة هنايا. هنايا كدير، كيطلع لك، كدير connect wallet ديالك بال MetaMask، كيطلع لك ال balance. ضروري يكون عندك ال BNB، ضروري ال BNB. كتجي كتشري 0.1 ولا هاي 59 دولار، عندك 30 حبه من ديك العمله، فهمتيني؟ هذه الطريقة الاولى باش تشري. الطريقة المهم كتجي لهنايا، كنديرو contrôle V، هاي كطلع لك العمله. العملة هنايا كيطلع لك ال market cap ديالها هنايا، total supply كاينه مليون حبه. هنا انت كتشوف les transactions ديال ال buy و sell. كتجي هنايا trade، هاي trade، شا كدير trade، او كيكون عندك ال BNB هنايا، كدير ال BNB ديالك، كتشري العمله، فهمتيني؟ هذه الطريقة الثانية، الثالثة تقريبا. Voilà، شرحت لكم ال plan هذا اللي فيه ال risque ديال 90% الدراري. ها انت هو الدولار فاصلة تسعود. نشوفوا ال market cap، هاي تقريبا نقول 2 المليون. هادشي live، هادشي في الفيديو، ما كاين لا مونتاج لا والو، كنتي كتعيشو، انت دابا عشتي معايا، فهمتيني؟ كاين فيه ال risque. قليل فين غنلقاو عمله بحال هادي، فهمتيني؟ اللي غادي ندخلوا عليها حنا لتحت بواحد المبلغ صغيور وغتجي ديري هاد ال pump كامل بحال هكا، فهمتيني؟ المهم.